دابا خنهضر بالدارجه، احسن حاجة في العالم. في العالم العربي كاين بزاف اللهجات، ولكن غير كاين الدارجة المغربية والدارجه الجزائريه، ما كتفهمش شي. استنى يبان حتى واحد ما يفهمنا، فهموا غير راسنا. قول لي فيليكس، فين تعلمتي العربيه؟ أنا الدارجة ديالنا. اه، الدارجة ديالكم ديما قلت تعلمت مع مول حانوت. مول حانوت. مول حانوت. بقال. بقال. فاين؟ فين؟ في طنجة. قول لي شنو تعلمتي في طنجة؟ تعلمت بزاف، ماشي الزروديه ديالكم، الجعده. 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 شنو الجعده؟ الجعده هي الخيزو. خيزو. ولا الجزر في اللغة العربيه. احسن حاجة في طنجه، كتجلس في الحافه، كتشوف اسبانيا وكتلوي شي لوبيا يباك وشي بايتر وكاس داتاي. اتاي مشحر. هاي اتاي مشحر. أتاي مشحر. احسن نقول سفاين عشقر. عشقر مزيان، رميلات مزيان. حتى هي رميلات مزيانه. دوزت تما احسن fin du monde في رميلات. Fin du monde. 21 ديسمبر. 2002. OK، مع السلامه. السلام عليكم. السلام عليكم. شكرا بزاف فيليكس. شكرا ياسين، هو دريب بزاف بزاف بزاف. حتى فيليكس دريب هايلة. والمغرب احسن بلاد في العالم العربي. واه، bye bye.